قصيدة مولد النور لأحمد شوقي. تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصابا، وأسدت للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقابا. لقد وضعته وهاجا منيرا كما تلد السماوات الشهابا، فقام على سماء البيت نورا يضيء جبال مكة والنقابا. وضاعت يثرب الفيحاء مسكا، وفاح القاع أرجاء وطابا. أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. فما عرف البلاغة ذو بياني إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قدرا، فحين مدحتك اقتدت السحابا. وما للمسلمين سواك حصن، إذا ما الضر مسهم ونابا. بنيت لهم من الأخلاق ركنا، فخانوا الركن فانهدم اضطرابا. وكان جنابهم فيها مهيبا، وللأخلاق أجدر أن